ريحة الدوار تجري في دمي، ساكنة في عظامي، ياك تزاريت كاع الدنيا ما بحال ريح. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. ريحة الدوار. شنو اش كتقول يا الوالده؟ ولاد زرة ديال الخيمة الكبيرة. ها هي القبيله. انا القبيلة ولاد زرة ديال الخيمة الكبيرة. ولاد زراد يا الخيمه كبيرة. يا الخيمه الكبيره. وكون صيبني نتوما القبيلة. ريحة الدوار اليوم كحط الرحال ديالو غير بعيد عن مدينة قلعة سراغنة. الأمر يتعلق بولاد زراد كتاوة. شريفه سماك الله. الحاج حمد. الحاج حمد. آه. تتا من هاد كتاوه. تا انا من كتاوة. ها. تا انا من كتاوة. تتا من كتاوه. تا انا من كتاوة. كون هاد السيد اللي ديالكم؟ سيدي علي الكتا. سيدي علي الكتا. الكتا. آه. فين كاين؟ كاين في تساوت. فين كاين هاد التساوت؟ من القلعة الفوق، بينه وبين القلعة 10 كيلومتر. واش بحال غادي لتملالت؟ بحال غادي لتملالت. ها. بحال غادي لتملالت مراكش. وهاد السيد سيدي علي الكتا ولد من؟ ولد سيدي احمد. وهاد سيدي احمد شكون؟ سيدي احمد الدفالي. سيدي احمد الدفالي. آه. تا هو في تملالت؟ لا، تا هو في الصحراء. او. اه. فين اما يضيع؟ الصحراء في الصحراء في سميتها في زاكورة. قدام زاكوره ليه؟ اه. ياك. بعيد من زاكورة ب 25 كيلومتر. قدام زاكوره ليه؟ اه. ها. oui. وهاد كتاوه اللي باركين فيها حنا شكون جيرانهم؟ جيرانهم رحامنا. هاكاك نتوما حدا المحرة. حدا المحرة. هاكاك نتوما الاخرين ديال السراغنة. حنا الاخرين تاع سراغنا. واخا شكون جيرانكم هوك؟ ولا طلحة. ولاد طلحة وهنا الفوق. ولا لك تزوز. ولاد تزوز. ولاد تزوز. تزوز. وهاد ولاد زراد تتوما منهم؟ احنا منهم. علاش تسموا زراد؟ ولاد زراد فيهم الكرام. زرايدية هادو. زرايدية. ما كاين القصاع. ما كاينه قصاع، ما كاينه رحالك. واش نعرق ونتسل ولا نخلص؟ لا لا، تعرقا وتسلي تزيد حالك. ها سل الشوكه بلا دم. والو. ايوا قروا لي عجيبي. والو، ما كاين اللي قرب ليه. ونزيد. وتزيد. باش معروفين بالقصيع ديالهم شنو؟ بالزرود بالكرام. بحالاش؟ بحال الكسكسو، بحال الطاجين، بحال الشوا، بحال كلشي. وكيفاش القضيه ديال الكلوه؟ الكلوة السادات علموه باش يتغداو عنده، هو لا يملك شيء. وشكون هاد السادات؟ السادات سيدي رحال البودالي، سيدي احمد بن عبد العزيز، بويا عمر، السادات اللي في تساوت كلهم. زين. كانوا باغيين يصيدوا، قالوا عاد من نتغداو، قالوا نتغداو عند سيدي علي. قال لهم واحد ما سيدي علي اللي بغيت تغداو عنده ما يغديكم معاه على الكلاوي، على طاجين ديال الكلاوي. راه ما عنده والو. ما عنده والو. لا يملكوا لا شيء. يملكوا شيء. زيد. جاو عنده وقفوا عند المحل، دخلهم، جاب شواطه ديال السبول، قال للعيالات انتم شنو هي الشواطه؟ شواطه هي واحد مجموعه ديال السبول فيها باقا بسفاها وكل شيء اللي كينقيوها، كيدير كل ثلاث حبوبات في طاجين في قصريه. ملي الخط واحد الطاجين فرزو ودار فيه ثلاثه الحبوبات وغطى هذوك المسائل اللي غطاهم. غطى كاع الطواجن. كاع طواجن كل شيء. وخلاهم. ملي بغى يعطي الناس الغداء قال ذاك العروش يعطي للناس يغسل يديهم، غسلوا يديهم. قال لي دخل لهم القصاع، بغى يهز القصاع ما قدش عليهم، قال لي شوف من يعاونني. جاب لي واحد يعاونو، حط القصاع قصعه لكل ربعه قصعه، حتى الخال ذاك السيد اللي قال بغى يغديكم معاه بالكلاوي، قال يعطي للخاوي بالخاوي طاجين ديال الكلاوي. عطي الخاوي بالخاوي. طاجين ديال الكلاوي. هذاك صدق كلاوي. صدق كلاوي. الاخرين كسكسو وبلحمو وبخضرتو. ناضي. ناضين، وهذاك كلاوي وبخبزو وكل شيء ليه، كالو وشربوا، ناضوا زادوا في حالاتهم. سيدي رحال البودالي قال لي يا سيدي عليك تهدي لي ولدك. قال لي يهزو سيدي رحال ملي الدري لخطو لهيه صيفطو مع العبد وقال لي قول سيدي عليك تاها ولدك وانا راني هادي لك عين تجري بالماء. بقات تجري بالماء حتى 82 هي اللي وقعت. فين كاين هاد العين؟ عاد راه عند سيدي على كتا في كتاوه اللي في من القلعة اللي بتاع 10 كيلومتر. واخا، وهذا الشيء اللي ديال الكلاوي وهذا الطعام وهذا الكسكس، شكون قال لك بالله موت صح؟ عاودوا لينا سلافنا، الاولاد جدودنا اللي داكشي كانوا معاودينه من الجداد للبداد. من الواحد لواحد. داكشي معاودينه من البداد للجداد. اي. قديم. اي. ها. اي، معاودين من الجد. وباش عرفتي انت صحيح؟ ايوا صدق والدينا عاودوا لهم والديهم، والدينا عاودوا لينا حنا، وغادي الامور هكا. وكيفاش القضية ديال ما يلقى ما يفرش؟ لا، هذاك ولدو ولد سيدي على الكتا كان معاشر مع واحد العروسي. فين كاين هذا العروشي؟ العروسي معاه، مدفون معاه. واش هما من العرارشه؟ هما من العراشة، هما واحد القبيلة حدانا هنا. زين. كان صاحب معاه. ملي مات داك سيدي محمد، قال سيدي عبد القادر، قال لهم انتم الا مات العروشي دفنوه حدايا، واللي ما زارش العروشي، اللي ما زار العرش ما يدي ما يفرش. واللي ما زارش عرش ما يدي ما يفرش. ما يدي ما يفرش، وفي السوق يبقى يكرش، ها. في السوق يبقى يعرج كاع. يطيحها مع الكروش. واخا، وكيفاش القضية ديال المطيب؟ المطيب، كيفاش نقول المطيب؟ السيد عبد العزيز جاي بغى يتكلف التساوت سيدي. علاش زعما يتكلف؟ علاش؟ كانت عند سيدي على الكتا، وهو جاي اللي بغى يشدها. بغى يحيد ديالكم. بغى يحيد السيدي هو على اللي الكتا. هو في ميضعو. هو اللي هو في بلاصتو. زيد. ملي تلقى ليه هذاك هو مسخ ولا اللي حناش غادي يصوت. شنو هو اللي يمسخ؟ سيدي احمد. زيد. هذا قال لي لا صوت عليا ما صوت عليك. ها احمد وبن عبد العزيز، لا قديتي على تساوت وشروطها هي خليتها ليك. ولا بحالو مع ديك الفقعه دار الحربة في الارض، طلع الماء، طلع الماء. قال لي خليتك يا ما طيب ما تبرد وتداوي كل معلوم. ما طيب ما تبرد وتداوي كل معلوم. وتداوي كل معلوم. كل معلول. كل معلوم. وهذيك الضايه بقاتني. باقى الان. باقي الماء. وتداوي عباد الله. داوي اللي في الحبوب يغسل ويجي حاله. واللي عنده الزلط ما يداويش. لا ما يداويش. ها. ما يداويش. الوالدة سماك الله. عيشه. عيشه. وكانوا تيحموا. كان وحمو. اييه. هاكاك. اييه. شحال في عمرك؟ 65. 65. اييه. ما كبيراش. زايدة ملي رجع محمد الخامس من المنفى. الوالدة كي داز العرس ديالك بكري؟ ما كان عندي لا بيت لا والو، ما داروا لي لا عرس لا تحاش. تيتيمه. كنت عيتيمه. زيدي. امي مقابله لي تامة. جا هذاك السيد داني ولد عمتي، داني الشاو ديال ولده. الشاوياش من ميضع؟ شقيقه حدا جمعة فكه. هاكاك ليه؟ الهي. فولاد سعيد. ولاد سعيد. وشحال قررت تيتم؟ قعدت عامين، ولدت معاهم بنيه، طلقوني وجيت بحالي لداكواري. عقبتي؟ عقبت لعند امي. تزوجت خدت هذا الراجل عاولد الداكوار، والده معاه وليداتي وقاعدة معاه، وباقي نتا هو مسكين، باقي انا وياه. هاكاك. أي. ونهار يلا مشيتي، كي حسيتي باش تمشي من دواركم مشيتي لقاهره اخرى؟ صغيرة عندي عاد 13 عام، ما جايبه طول الدنيا من عرضها اللي كاع عارفه ليا وليدي ما كاين. ما عارفه حتى حاجة. عارفه حتى حاجة. ومشيت عند شي قرقمانيات لعبوني شاره بنهار، لعبوا بيا. شطحوك على وهيل وهيل. شطحوك على الصبع الكس. شطحوني كي بغاو، عيالات كبارات. ومن ناش؟ عبغاو عبغاو. ما عجبتيهمش ولا شنو؟ داكشي اللي قسم الله. ياك ما قليل الدرعان لا كان عاد دراع حطيت لهم فاش قايفه. داكشي اللي درت ليهم انا هما ما رضاويش. ويني 13 عام وتعرفي؟ نعرف كلشي. اش كنتي تعرفي؟ امي كانت حادقه ما فضلتها قدام، حادقه وقافزه وعارفه ومعلماني، امي محرباني معلماني كلشي. اش كنتي عارفه؟ عارفه نعرف ندير المسمن، نعرف نكسكس، نعرف ندير بركوكش، نعرف ندير الحريره، نعرف كلشي ندير. طحنوني الرحى. ها؟ خبزوني خبز تاع الذرة ما نعرف ليش، حنا ما عندناش كاع الذرة. زيدوني نخبزو، عجنتو، قالوا لي خبزي عجني الذرة وخبزي مع القهوة. عجنتو وخبزتو، ملي جاو عادوا يقلبوا في الخبزات. قالت لي شوف، قالت لي شكون اللي خبزها لك؟ قلت لها خبزتها لراسي، خبزة تاع الذرة. ايه. ايوا سيدي. زيدي. حتى من اللي درت شوية ما علاش طلقتي؟ فرقوني على الراجل، هو يبكي ويمسح وانا نبكي ونمسح. كان باغي وحده بنت خالته كابره معاه في الدار، باغينها، باغيها هي، وهو ما بغاهاش. ملي يا سيدي مشيت عدت انايا، كاع داكشي اللي كانوا ما بغاوش فيا صابوه وصافي، هما يسحروا ليا، هما يطلقوني، خرجوني، هربوه هو من الشاويه، جا هنا الحاشي عندنا، عند فيرم الصويري، عند للغلم، وخلاني انا تما حامله. شدوني تا نهار جاو رايحين بالغلم، جابوني معاهم، جابوني عند امي، جيت عند امي ببنيتي. وشحال بركتي عاد تزوجتي ثاني؟ قعدت على 7 شهور. 7 شهور. قعدت عند امي على 7 شهور تزوجت. وشحال هذيك الساعة في عمرك؟ وهذيك الساعة ملي رحت لهذا الراجل الاخر عندي 15 عام، دروك انا راه 49 عام هذه باش خدت. وولدتي ولا والو؟ وليت تبارك الله، الاولاد والبنات وكل شيء. كل شيء تيسر. هي هذا الدري اللي شتيه اللي محاكده ليه رجلو راه ولدي. زيدي. ايوا، واختو كبر منه، قلت هاد الدري ولد خويا، تا هي ماتت ليا ووليدي وبقينا. بكري كي كان العرس، كي كان يدوز عندكم هنا؟ كان العرس يدوز مبرع متخم. كي كان يدوزوه؟ يدوزوه العائلة تاعت العريس مفنن، والعائلة تاعت العروسة مفنه. وين ايش يديروا؟ الدوار اش يدير؟ يديروا مالين العريس يديروا ماس ماس. ماس ماس. اييه، يديروا مقبريه ويبنيوها بالياجور. هالفوسي. اي، يديروا فيها جوج قعرات، يديروا حاشاك جوج برم، كان عاد تاع الطين، يديروا جوج برم، يطيبوا فوقهم الطعام، يطيبوا فيهم السفه، يطيبوا فيهم كل شيء. وملي يبنيوهم يصبوهم، يخرجوا من تحتهم الدري، الدريه خرجوها من تحتهم ويخليو تحتها البارود. ايوا سيدي، والعريس يخرج يمشي يعرض على الدكوار فوق العود. ما هي داير المشموم وداير السلهام. شكون اللي معاه؟ معاه الوزير. يدوروا. معاه العائلة ومعاه الوزير. يدوروا على الدوار كامل. يدوروا على الدوار. يعرضوا. فوق العود، يركب فوق العود ويدخل للديور. زيدي. حتى سيدي كمل الدوار كله ورجع. وهذوك اللي كيفاش يوجدوا الماكله؟ الماكلة تبارك الله عطا الله الخير، كانوا يطيبوا على الرجاله، كانوا يطيبوا حاشاك عا في البرم تاع الطين، يطيبوا على الرجاله، يذبحوا بهايم كبارات ويطيبوا على الرجاله، هما اللي يطيبوا مع العيالات، يطيبوا مع هذيك السميده والطعام. اما كان عطية بالاخر تاع اللحم وتاع هذاك الشيء، ما كان دجاج ما كان والو، طيبوا على الرجاله. على الرجالة اللي يطيب. الرجالة بالبصله والزبيب ويحطوا. ويجي زين. يجي تبارك الله ريحته دندن، لا ما ضقتيه تهاوشي. واخا، العريس اش يلبس؟ يلبس الفراجيه ويلبس الجلابية ودير ليه مو المشامم ويخطوا ليه قاشوشو بالزعفران ويلبسوه. علاش خطوا ليه قاشوشو بالزعفران؟ والوالدين اللي كانوا يديروا اللقلين. واش على اللحم ولا على الثوب؟ لا، في الثوب، في القميجه. على لقاو دوك النقطات الصفراء في القميجه اللي عطا يدور عليهم العام، وهما راه النقطات تاع الزعفران، كان داك الزعفران الحر. ويليني ليش؟ والله يعلم الوالدين، هما هذاك الشيء اللي كانوا يديروا، ويتلتم بالشان من هنا، الشد من هنا ما شرقي. على عينيه. صابع على عينيه وعلى من هنا. باش ما يبانش. ويطلع البلغه في رجله، طلع القدم تاع البلغه. ايوا سيدي، ويظل خارجي من نهار العرس ما ياكلش في دارهم، يمشي يظل ياكل عند صحابه. ايوا، فين يمشيو؟ يمشيو الديور تاع العائلة وتاع الحباب والصحاب، وعشية هي اللي يجيبوه الدريه تاني بالغنى والشطيح حتى يدخلوه للدار. عند العروسه. يدخلوه لدارهم، هي اللي يجيبوا العروسه. واخا، العريس فين يعوم بكري؟ بكري كان يعوموه في هذيك الدار اللي المتروسه. الغدار في اللي يغضب فيها، الدار اللي يمشي ليها، نقولوا حنا مشي غضب، يحميو ليه الحمام ويعقموه. وين هي الدار اللي كيمشي يغضب فيها؟ تحت العائلة، تحت صاحبه، تحت عمو، تحت عمته، خالته. هي اللي يعوم فيها. هي يعوم. وكيكون فيها الحمام. فيها الحمام، كان الحمام تاع ديال القصب. تاع الطوب تاع الياجور، ويعقموه هو والوزير، ويعطيهم المكحله ويكحلوه ويستوكوه ويشموا الريحة ويخرجوا لك الدراري عاه كيديروا. ناضين. ناضين ما مقصرين. واخا، هذا العريس. العريس. والعروسه شتو كيديروا لها تاي؟ العروسة سيدي تا هي ملي نهار العرس تاعها يلبسوها تا هي. اش يلبسوها؟ لبسوها تا هي تشامير بيض، ويخلوها شقه بيضاء، ويديروا لها من هنا شان بيض، داك يزار بيض من الفوق. على وجهها. على وجهها، وتمشي تعرض في الدواور بحال حدانا ولا طالحه تمشي ليهم، حدانا تزوز تمشي ليهم تعرض، تجيب سله تاع البيض وتجيب الفلوس يسروها ليها هنا في التشامير، يسروا ليها هنا الفلوس، وصحابها غايبات يعرضوا معاها حتى تولي لدارهم حتى العشية. وكاين حتى هي تعوم بحال العريس ولا والو؟ لا، هي عايمه في دارهم هي. ها. هي كاينه في دارهم، ما غايبة فين، كاينه في دارهم، تعوم في دارهم. وعشية سيدي ملي يجي العريس يجيبوه من دارهم، يجيبوه لدار العروسة. هاكا زيدي. يجيبوا الرمى بالغنى والشطيح وبما مقصرينش عليه، ويتعشاو في دار العروسة، ويمشي العريس في حالاته، والعروسه تحني دير لي ديه هكا ويبرح عليها البراح. اش يقول؟ حطوا الطبق، انا من عند فلانه، انا من عند فلان، ها اهلياتها، ها احباباتها. واش هذه الغرامة ولا؟ الغرامة. ها ولا بدا من الطبق. لا ضروري، هي محنيه. ها. لما بدا ليها العريس ما يبدا البراح يبرح. يجي العريس هو اللي يقول اللي يدير الفعل. يجي العريس، كانوا هاد الفايت يشدوا يصرف الفلوس يخشى لها في فمها، 1000 فرانك ولا 300 ولا داكشي. يصرف الفلوس. يصرف دراهم ويخشى لها في فمها. علاش زعما؟ وهذيك هي قاعدة الوالدين الاولين اللي شايفين حنا بعينينا. وملي يا سيدي يبرح البراح يعطيه ساقو ديك 50 درهم ولا داكشي اللي قسم لك، كانت فلوس قليله. هي. يعطيه ساقو يبرح، يبدا ليها العريس، وهي اللي تبدا العائلة. واخا الام ديال العروسة بعد تعود غادية كي تحس مسكينه. والله يكون في العوان. كي تحس. وي راهم غادية مسكينه، غادية خارجه والبنت تبكي والام تبكي والبو يبكي وكل شيء يبكي والعائلة تبكي وكل شيء. وانتم في العادة. قول لا لا مشيتي يا لا لا بسلامه راس الف لا لا في قامه، ولا مشيتي يا العروسة بسلامه راس الف لا لا في قامه. زعما راه مشات لدارها بالسلامة. وكتمشي عام عاد تجي ولا وقت شحال تغب عاد ترجع لمحالهم؟ حنايا هادو كتاوه ما عندنا سوق، 5 شهور 6 شهور 7 شهور 8 شهور وترجع لدارهم. وليلة تحزم في دارها، ليلة تكون باغا تحزم تجي لدارهم، تجي هي وهليات راجلها، تجي لعند امها دايرة ليهم العشاء ومطيبه ليهم، وتجيب اهليات راجلها ويجيبوها بالسكر، تبات يتعشاو ويمشيو في حالهم، هي تبات في دارهم. الصباح سيدي يحميوهم الحمام في دارها، عدوزتها تحمي لها الحمام ويجيوها يديوها يفطروا، يخبزوا المسمن ويطيبوا البيض ويركبوه لها في ظهرها ويخرجوها برا ويردوها. وللعروسه يا الغزال جيبوها. جاية من دار العمال، يا خارجه من دار العمال جابوها الرجال. وللعروسه الغزال جيبوها. عيطوا شوية على العريس مسكين، قولوا شوية على العريس مسكين، حلقوا معاه. يا تفاح طابك شي جنايا. Yeah. قلتي لها الوالده الحباق في الدروج. حلي الباب يدخلوا بجوج. شكون هادو اللي بجوج؟ العريس والوزير. العريس والوزير. ها oui. الوزير من الفاميلة هواي. ضروري. ها. والعريس والوزير في الدروج. واخا قول لي يا شريفيه، شكون اللي دوزت عندكم زين كثير هنا في هاد كتاوه؟ داك سوا دورنا حنا كل عروستو زينين. ها. كلهم عروستو زينين، لا تعود الرجال لا تعود الدراري. ولاني شكون فيكم اللي دوزت زين كثير؟ وسيدي. شي وحده اللي قبل منك كاع. اللي قبل من وكانت مخشبه ولا؟ كاينة تعمد منهم. شكون؟ كانت ما يخليها تخرج، ما يخليها تمشي، محجبها ما. علاش؟ هكاك. واش كانت زينه بزاف ولا شنو؟ ما كاينه اللي كاع ما زينه. وما تخرج. وما يخليهاش راجلها تخرج. واخا، والختانه، الختانه الدري بعد يبغي يتختنك، اش توجدوا ليه؟ نوجدوا ليه كل خير تبارك الله. بحالاش؟ نديروا العرس، نعيطوا للجماعه، نعيطوا للرمه، نعيطوا للعيالات. ايه. ايوا سيدي، من نهار يجي الحاجه نديروا قصحه الحجه، نخضروها بالبيض، ونذبحوا الفروج والتمر بالبيض، وندخلوا الدري عند الحجام، بعد نخرج بعد. والدري تعلموه ولا ما تقولوش؟ لا، كاين اللي يكون باقي صغير ما في راسو حتى حاجه، وكاين اللي يكون كبير يهرب ما ترديه حتى لعند الصدر. كاع. وكاين اللي كبير يهرب. واخا، وكاين مسكين اللي بالحر ديال الحديد يمشي ليه الوضوء ولا؟ كاين اللي غوت مسكين، كاين اللي يبكي، كاين اللي ويني ما يمشيش ليه الوضوء. لا. ما عمر شي واحد دار لكم شي خنطاطيره؟ لا، عمر شي واحد دري حنا من عندنا ما دار شي خنطيطه. والو. وتقول. واخا، مني تختن امك تحملوا على ظهرها؟ تحملوا جداه، تحملوا خالته، تحملوا. واش منها اللحمه ولا؟ لا، دايره يزار جديد وديروا في ظهرها ويحطوه ليه هكا، دير ليه رجيلاتو كي هكا، ويخرجوه عند جارتهم، دير ليه السبوع، سبوله تاع الصوفه، ويطليو ليه الحنه ويجيبوه يدخلوه. والدواء شنو؟ والدواء له كان خلى داك ما كاين السوسه تاع الزرب والحنه. وداك ديال الكرم. ايوا، والحنه، هادشي باش كانوا. صافي. صافي. وعلاش شحال ويداوى؟ تبارك الله، كاين اللي كاع ما يفوت 8 ايام تيبرا، كاين اللي كل لحمو زين ما يفوتش 8 ايام. وليداتنا خدتناهم وصلنا معاهم حتى صعوبه. شكون اللي كانت في المراه اللي دوزت عندكم حداقه كثيره، كانت طيب مزيان وكانت شانعه؟ كاينه الحادقات. شكون هذه؟ كاينه باقاتني درك. لا، اللي بكري. اللي بكري كاينه الحادقات. شكون؟ كانوا شي عيالات، كانت جديت هاد المراه امها. شو يقولوا لها مسكينه؟ كانت يقولوا لها خالتي عنايه. زيدي تا هي عنايه نيت. عنايه. زيدي. كانت واحد المراه نقولوا لها دار زهره العربي، هادو كانوا عيالات كابابات. كانت واحد المراه يقولوا لها اختي داميه، هادو. وشكون الشريفيه اللي كانت كتغلبكم؟ صحيحه اللي كانت مني تكونوا تلعبوا ما تقدروش تنفنفوا قدامها. طفلتي. هاو. او طفلتي خط راجلي يقول لها راضيه. ها. كانت ملي توقف في الملعب كله يتساخر لها. كاع بغيتو رويديه. ها. ما كايناش اللي تقد تهضر قدامها. والو. والو. تاتي معاهم. وحنا هذيك الساعه باقا تاع صغارات وهما عيالات كبار. وهي اش كانت دير؟ تغني، تشطح، تكامش، تضارب، تعاير، ما تخلي ما دير، كاع اللي قال لي راسها دير دير. ريحة الدوار. السي عبد الرحيم، كيفاش القضيه ديال الكاميو؟ القضية سيدي ديال الكاميو، كنا كنمشيو للسواق. زيد. كنتسوقوا، نعم سيدي، هاد السواق، نعم سيدي. شمن سواق كديروا؟ كنديروا بن قرير، القلعة، العطاوية، الأربعة مراكش. راه يا سيدي هذاك الوقت كان شوية بحال كانت التسابيق شوية في الطريق. في الطريق. زيد. إنسان لا فاتك ولا حاجة، يبدا الآخرين يغوتوا عليك، تبدا يتسابقي. وتا كتسوق ولا والو؟ لا، ديك الساعة ما كنسوقش، عندي الوالد اللي كان كيسوق. والوالد كيسوق ولا سوقان فلاحي؟ سوقان فلاحي. زيد. راه ديالك اسيدي، مشينا كنخرجوا من السوق، واحد السيد كيتم عير نخرجوا حنا كيتبعنا هو، كيضحك كيضوب لنا. وكتفقسوا. حنا هادوك يغوتوا علينا، اللي فاتونا يغوتوا علينا، واللي راكبين معنا حنا يتغاوتوا. ايوا هذاك الوالد كيتقاس فيك. لا، الوالد ما يداق ما مداف والو. انت اللي حنايا الركاب اللي كنتفقسوا. كيبقى فيكم الحال. اي. اش كتقولوا حنا الحديد ديالنا ماهوش مانع. اي، ما جاريش ما كذا ما هادي. زيد. ياك النهار مشينا تسوقنا القلعه، جينا من القلعه. واقف الكاميو قدام الكراج، لحقت سيدي، قعدت ال capot ديال الكاميو، شديت واحد القنب، عقدت الكسيرات من التحت، دوزتها من تحت la cabine، ديتها للكاروري فين كنقعد انا. الفوق. انا على الفوق صافي، كنقعد في الكاروري. شبعان برد. زيد. على البرد اللي كان يلقى هو اللي وجهه. زيد. ها ياك سيدي، مشينا لبن حنا تسوقنا، رفدنا الناس كما القاعدات، تمينا جايين. السيد تاني تبعنا. الخزيبي. تبعنا ثاني، كي تبعنا قرب لينا وانا نجر قنب. جريتي القنب. جريت القنب كسيريت، انا داير القنب من تحت من الكسيراتو للقاروري بالقنب، شاده بالقنب. زيد عبالك هذاك زاد قدامكم. صافي وحنا لصقوا فيه، ضوبنا. الوالد عاد يعيط ليا. شو يقول؟ عبد الرحيم. عبد الرحيم. كسيرات على الراس، كسيرات على. انا كنقول له حدي على الطريق، حدي على الطريق، وزقع حدي على الطريق. هو مسكين اش يقول؟ والو صافي عاد هو يشهد. اش يقول؟ قال لي كسيرات على راسها، كنقول له انا حدي على الطريق، حدي على الطريق. ها رجالك يا سيدي، ملي هو السيد لحق الدورة دار منين الطريق تاعته، منين باغي يدور. مشى، طلقت انا الكسيراتون. طلقت الكسيراتون، لا زاد مسكين بركة، تا هو عيا الكاميو، حيد هو على رجلو على كل شيء، تا هو في الكاميو على خاطرو. الوليد. الوليد هو يمشي يخرج من ال fossé هو يطيح، هو يقعد عينه في هذاك بنادم اللي راكب في الكاميو، قال لهم على سلامتكم، ها على سلامتكم، راه اليوم اللي زدتو، على سلامتكم. هو ما فراسوش القنب. لا ما فراسوش القنب، هو فراسو القنب يقتلني. راه عليك ملي السيد صافي السخف ما تلقيتينوش. كان عندنا واحد القبطان واعر هنايا في القلعة، كان كيدير هذيك الساعة العمالة ديك اسمها la brigade باقا مزديه مع ديال بن قرير مع ديال السخوط. راه كان كيدوز مع الطريق الكاميو اللي صابو مشارجي البلاص fourrière، وانا نقول ليه وتروا ديال نمشيو بلاتي، قال لي نتنفس، راه روحي بغات تخرج، بلاتي نتنفس، راه اليوم هذا بنادم بحال زاد. خرجت عليا القنب. راه عليك شوية انا نقول له القبطان جاي جاي، وينو جريه وحده، لا كان يطلع الكاميو زدنا. ايوا سيدي زدنا، لحقنا، حطينا الناس، وكيقول لي اللي نزل يقول لي على سلامتك اليوم اللي رزتي، على سلامتك اليوم اللي رزتي. وكيفاش القضية ديال المراة اللي بغاو يغسلوها؟ هادوك جوج جايين سيدي من الحدرة. زيد. ملي جايين من الحدرة قال لي فلان، قال لي نعم، قال لي واش حنا دوكا جايين عيل حنا بجوج، كون كانت معنا شي مراة وشدت هاد المراة ماتت بين يدينا، شكون يغسلها فينا؟ قال لي حنا جينا من الجدارميه نبقاو نغسلوها، حنا تنجيو غير من الجدارميه بعدا تنضربوا الحبس ونجيو من الجدارميه، ويا شكون اللي بغى يغسلها شكون؟ وينين المرات. قال لي حنا لحقنا الغسيل، حنا راه باقيين عند الجدارميه. لا، قال لي حنا عند الجدارميه. السي عبد الرحيم. نعم سيدي. وانت عندك ال permis ولا والو؟ عندي ال permis. وقتاش درتيه؟ درتو هاك الساعة في 80. شحال في عمرك هذيك الساعة؟ هذيك الساعة في عمري شي 13 عام. ولا ال permis دار 13 عام هذيك الساعة؟ اي نعم سي، هذيك الساعة انايا كنت كنسوق الكاميو، كان بانا يدير لي مخده تحتي. زيد. ملي كيدير لي مخده تحتي تعلمت، عدت كنسوق. راه ياك ملي بغيت ندوز ال permis شفت عمر صغير، نات شديت الاسم ديال خويا. كي درتي؟ شديت نعم سيدي الحالة المدنية وديتها ودرت عليها la carte، ومشيت سيدي دوزت عليها ال permis وبقيت سايق به لحد الان. الله يرحم الوالدين. اي نعم سيدي، ودرت العقد به هكاك على سمية خويا، والولاد على سمية خويا وكل شيء، وخويا شد سميتي انا، تا هو دار العقد على سميتو ودار كل شيء على سميتو. لا زعما انتم دراوش. اي نعم سيدي. اللي حضر يقضي. اي الله يا ودي. دابا انت ما سميتكش عبد الرحيم؟ لا انا دروك كاين سميتي حسن. هي اخوك. اي دروك انا دروك لا عيطوا لي على procès ولا على شي حاجة. كيجيو خويا ميت وكيمشيو لدار حسن، تيقولوا لي لا راه دار فلان راه الهاني، راه فلان راه الهاني، فلان راه باقي حي. دابا شكون يبارك معنا، حسن ولا عبد الرحيم؟ او دروك يتبارك معاك حسن. وإني في الكواغط عبد الرحيم. لا في الكواغط حسن، وفي سميتو هنا في الدوار عبد الرحيم. دروك هنايا معروف بعبد الرحيم، وفي الكواغط معروف بحسن. ال permis بكري كي كان؟ ال permis بكري كان شوية. هاد المسوالات كي كانوا؟ المسوالات ما سولوني على حتى حاجة. والو؟ والو. علاش؟ هكاك. شنو عزيز عليك في السوق عبد الرحيم؟ السوق. فاش؟ السوق ديال البادية. السوق ديال البادية عزيز عليا البهايم. صافي. صافي البهايم. البيع والشراء ولا شنو؟ البيع والشراء، البقر، الغلم، هذا الشيء اللي الرامه لا. لا، ما ندور بها، تركل. الرامه كتركل. اه، كتركل صاحبي، دوزي معاه محدا ويعطيك. اين هو هذا اللي يعطيك؟ بغل، عود، لا رحمة الله، ما ندخل ليها. بصح نيت؟ اه. كتخاف؟ كتخاف. واخا، والماكله شنو يدير عزيز عليك في السوق؟ الماكلة اللي عندنا في السوق، باب التشوا، باب سميتو. انت كدور جيت الشوا؟ إيه. وجيبك يسعفك ولا والو؟ بوالي، بالسيف عليه. بصح نيت؟ اه، بز منه. ما انتش من دوك اللي كيدوروا جيت كبايلا؟ لا، درت شي ساعة جيت هذيك كبايله. واحد الخطرة في العيد مشيت لسميتو، شدينا داكشي ديال الكرشه، وسميتو. التقلية. التقليه. زي واخا، في السوق بنادم الجديد فين ياكل؟ اه، بنادم الجيد كيشوف السيد، كيتبع السيد اش كيشري في الرحبه. لا بغى يمشي للشوا كيمشي يشوف السيد اللي اش كيشري في الرحبه. الا هو كان كيشري خروفه مليحة وخروف مليح، كاع بنادم كيمشي عنده. ويناش ياكل الجيد في السوق؟ شي ياكل؟ شي ياكل؟ القطبان. زيد. اي، قطبان. وشنو أخرى؟ قطبان، نعم اسيدي، والشوا، وهادشي اللي كاين هو هذا في السوق. بولفاف. اي، بولفاف، نعم اسيدي، داكشي فين ما مشات لي نفسه. والتاسي عبد الرحيم فين تصب؟ ها؟ جيت دوك مالين البايض ولا مالين سميت. كاع الحاجة اللي قصيفه كدوز. اي، هادشي اللي كاين هو. كاع الحاجة ديال المزوزطين تدور ليها. ندور لنا. رحمة سيدي ربي. اي. واخا، والفريج شنو هما اللي كيعجبوك في السوق؟ الفريج، الحلاقي. الحلاقي. اه. واش الحلاقي يا سيدي، ما كاين ما خلى مولا في السوق، ما كيدخلوا لي انا الحلاقي الراسي. والو؟ لا، والو. وهذوك صحاب الدادوس وصحاب الخويط هذوك صحاب ثلاثة الورقات. لا خويا، هذاك واحد الخطرة خلاني ما سمعش نركب. اين هو هذا؟ هذوك مور الخايط. هذاك اللي كيقول لك دير صبعك. صبعك هنا. ودرتي صبعك؟ ودرت صبعي، ودرت صبعك ساعة كنت كنقمر. زيد. ايوا، واحد النهار كنت في القلعه، دير صبعك هنا، دير صبعك هنا. ملي دير صبعك يجر الخاوي، يقول لي ملي حز عندي واحد 800، اش قال لي؟ اش قال لك؟ قال لي اراك 800 تربحي 1600، اراك 800 تربحي 1600. زين. راه عامل انا درت صبعي كما طيتيه 800، دات 800، جر الخيط وزاد بحال. والخيط ما تسرفش لك على صبعك؟ لا، والو، ما تسرف والو. والو؟ والو. ما سرفتيش عليه هو؟ لا والو، ما صافي. قال لي باقي مغلوب هاد الساعه، داروا جري عليا. ولا واحد الخطرة واحد مول الحلقه. زيد. قال لي شكون اللي يصوت هالقرضه؟ شكون اللي يصوت؟ هالقرضه. زيد. قلت لي انا اللي نصوتها. قال لي تصوتها؟ قلت لي نصوتها. وهي قردانيت. وقرضني ما قرضه. شديت انا بحال ما كان هو ملي كي جاي يدخل شي واحد كيشير عليه بحال ما طير ليه لهاد ولا طير فيه. انا يا شديتها بحال ما كانيت ولا نجرها هكا نشيرها، طارت، ولا ندور بها، ندور بها ونشحط، ندور بها ونشحط. هو شدني قجني. وعلاش قجك؟ قجني، قال لي ضربتي ديال قرضها. قلت لي يا ودي ديري، قلت لي صوتها. قال لي ماشي قلت لك ديري لها هكاك خاصك. قلت لي ما تهزيهاش هكاك. قلت لي لا، كندير مني ما نهزهاش، لا ما نبغيش نحطها كطير، خاصني نهزها وندور بها باش نشحطها. طلعتي لي القرده في الراس. شدني حتى عليا. واخا، وهذوك مالين البوكس عمرك ما دخلتي عندهم؟ لا، ما ندور بهم. علاش؟ لا، عارف راسي ثقيله، قرون. كيفاش؟ قرون يا صاحبي. كيفاش يقورون؟ ما عارف ليهم، ما عمرني لعبت بوكس، ما عمرني لعبت رياضه، ما عمري حتى حاجه. عارف راسك ثقيل. عارف راسي ثقيل، دير بدا يقتل فيك، يقطع منك. واش زعما وانت زعما صحيح؟ واخا صحيح، هو دخل بيدك تشديه. كيفاش؟ لما يدخل بيدك تشديه. ملي كيلبسك الليغونات. هاي. زعما كتولي مسجع. واخا مسجع، ولكن راه تخك ويهرب لي. كيفاش؟ يضربك ويهرب لي. الا تخك؟ ايه، ويهرب لي. يعني خاصك تشبري فيه، خاصك لا شدي، خاصني نشدو، ماشي خاصني يلبسني اللي قال ندير بك اللي قال، خاصني نشدو بيدي. صحني. اي. والليغونات ما يليقوش لك؟ لا، ما يليقونيش. علاش تا وجهك عريض؟ ولا ثقيل. ها. ثقيل، ما تقدي تجري، ما تقدي والو، هو خفيف، يهرب ليه، يهرب لها تجي، ما تشد. الا جالك في وجهك؟ صافي، دا لك وجهك. صافي. صافي. هي شنو هي الضربة اللي صعيبة في هذاك ال boxe؟ ضربه صعيبه، راه يضربك لوجهك صافي، داقي ما تعرفي ما دير. بصح نيت. صافي ما كاين مزاح. واخا، وهذاك ديال الموتور ديال اللي كان يدور في هذيك البراكه، ما عمرك ركبتي بيت؟ لا. علاش؟ يدوخني عيب، يدور يدوخ. عاد طلان. طلعنا كذا، شوفي شوفي برق يدور. وما عمرك كتشوفو كيهز الطربوش ديال هذا واللي يمدوا ليه الفلوس؟ لا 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 لا، الحق واحد بحال ما كان هو ساري يدور، خطف له واحد طاقيته من الفوق، قلت له هذا راه غادي يخطف لك رزقك كامل، هذا لا من قلت لي بغيت تشدي هذا ما كاين ما نديرو هنا، قلت له يلا نمشيو من هنا، كيف ندير؟ ما تقدش تديرها؟ ليه؟ لا عيطوا لك قال لك السي عبد الرحيم تشجع واحد المنيول وركب على الموتور ودور في هذيك البراكه. لا ما ندورش، قد يتسابق في الطريق ولا فسميتو. ديرها. نديرها. ويني في هذاك العلو. لا. علاش؟ لا لا ما نقدش، نطيح، ما يسيبوا ما يجمعوا فيا. ومالك انت ما راجلش؟ منين الراجل؟ لا قالت لي راك فوق اختيار يدور مع الحائط، راجل ما راجلش هذا. شكون اللي ما راجلش؟ هذاك نيت اللي يدور في هذا الحائط. علاش؟ الطبلة يطيح، لا هو لا هو لا اولاد لا حتى حاجه، نبقاو نضيعوا. بصح نيت. وتسلم ليكم الفتاويات شاور على لسانك لا يتملص عندنا هنا. شي حلك يا المحكمة، شي حلك يا المحكمة، شي حلك يا المحكمة، يحلك على السعامة. كيفاش قلتي هادي؟ اش يحلك يا المحكمة؟ اش يحلك يا المحكمة؟ يحلك على الزعامة. هما حنا مساكن نقلبوا على الفنادق ديال الحمير. خير يا وشي حلك يا المحكمة. غير قربنا لهاد المحكمة. ريحة الدوار. كيفاش القضية ديال الواد؟ مشاو ثلاثة بغا يقطعوا الواد. ثلاثة بغاو يقطعوا الواد، زيد. واحد دخل الماء وقطع من الماء. واحد دخل الماء وقطع من الماء. وواحد ما شاف الماء، ما شافوا الماء وتوا قطع من الماء. شاف الماء وشافوا هو، شاف الماء والماء شاف الماء وشافوا الماء وما دخلش الماء وقطع من الماء. شاف الماء وشافوا الماء وما دخلش وقطع الماء. الواد وما دخلش الماء. وواحد ما شاف الماء، ما شافوا الماء وتوا قطع من الماء. وسيدي الا جاوبت الله يعطيني العمى راه صحيبي. راهو ديروا لي هدا في قبيانو، راهو ديروا لي عاطف في قبيانو. صافي وليت سلعة انا. زيدت يلا يلا اشرح لينا. ما بغيت تخلصوني، يقولوا الله يرحم الوالدين. الله يرحم الوالدين ابا صالح. ها هذوك سيدي مرا حامله ومركبه. امرأة حاملة ومركبه. زين. هي دخلت الماء قطعت من الماء، وهذاك اللي راكب شاف الماء وشافوا الماء وما دخلت الماء وقطع من الماء، وهذاك اللي في كرشه ما شاف الماء، ما شافوا الماء وتوا قطع من الماء. تراك مسخوط الله. تسولني انا مالك. تراك غلبتيني يا صالح. ولا ما نغلبكش. فين غادي بهذا الغلب؟ وانت فين هو؟ سي صالح. وراه ما نمشي تنتعلم من عندك. سي صالح، درتي لي غول بقرة. لا لا، هاي هاي هاي. وابا صالح، رجعتيني لا، غول لا. بهيم. هذا قرآن بلا كتاب. قرآن بلا كتاب. ودار بلا باب. ودار بلا باب. وبحر بلا ماء. انت فين غادي بهاد الشيء؟ انت تسحبني. والله لا حضرتي عليا بنت الكيتيم. ارى لي، قول لي يا سيدي، قرآن بلا كتاب. قرآن بلا كتاب ودار بلا باب وبحر بلا ماء. اما هو القرآن بلا كتاب؟ قرآن بلا كتاب هو القرآن اللي نزل على الرسول صلى الله عليه وسلم، راه نازل عليه رغم ما قاريش بالكتاب. صلى الله عليه وسلم. ايه. والدار بلا باب؟ ودار بلا باب هو القبر. هادشي الدار فين باغي نسكنو. باغي تكون فيها. دار بلا باب ما عندها تا باب، يلحقوا قفلوا عليه. يقفلوا لك التاع مالي يقفلوا. لا لا، ما مساليش، راني وحداني. وبحر بلا ماء؟ هو راس العلماء. بحر بلا ماء هو راس العلماء. ايه، نزيدك تاني. بارك عليك، شهمتي. لا لا، نزيدك. انت تسمى باللام. يسمى باللام. واللام شبر قياسو. واللام شبر قياسو. والميت كيقعد الحي في راسو. والميت كيقعد الحي في راسو. ايه. وهو يكنى باللام. تسمى باللام واللام شبر قياسو والميت كيقعد الحي في راسو. والله ودي ما قشملت شي حاجه ودي السي صالح. ايوا، قول الله يرحم الوالدين. الله يرحم الوالدين. هو الجام تاع البغل ولا تاع العود؟ انا اللي بغى اللي ما جاوبش على هذا الجامع. ايه، انت تحبني سهل. سير اسي، ارى لي واحده اخرى. واحدة أخرى. زين. موجودة موجودة، أبيض من ثلجة وأسود من الليل. ابيض من ثلجه. وأسود من الليل. وكحب لي يا خويا، محني وكحب تا. ها. تمحني وكحب، زيد اسي والو خويا. وقول الله يرحم الوالدين. الله يرحم الوالدين. أبيض من ثلجة الكفن وأسود من الليل القبر. ادخل العرام. والسبعة طاروا ما حطوا. سبعة طاروا ما حطوا. وسبعة حطوا ما طاروا. وسبعة حطوا ما طاروا. أيه، ها السعاطير تستنت لي شوية وقبل مني كلامي. تراك شهمتيني يا لا لا، ما نزلت أنا اللي سامع. زيد يا سيدي، سبعة طاروا ما حطوا وسبعة حطوا ما طاروا. أيه. انا اللي غنطير في بلاصتهم هادو. ها. وانا اللي غنطير. لا ما تطيري. زيد يا سيدي، قول. انت عاطير وطيري. زيد زيد يا سيدي، عاطير ولا نزل، زيد. هذوك سبعة اللي طاروا ما حطوا. اما هما؟ سبع سماوات راهم فوق ما حطوش، وسبعة حطوا ما طاروا، سبعة أراضين. هني راك واحد الحيل. وما زلتي. كيفاش قلت يا با صالح؟ قلت ليك ما زايد من بيضة ما زايد من أرحام مشى لمكة صلى وصام. ما زايد من بيضة ما زايد من رحام امشى لمكة صلى وصام. أيه، قول الله يرحم الوالدين. الله يرحم الوالدين. هو ابونا ادم راه ما زايدش من شي حاجه، راه زايده من التراب، حتى حنا نمشيو للتراب ندخلو تحته ونكره الحق. كيفاش قلتي؟ نكره الحق. تكره الحق. ونحب الفتنه. وتحب الفتنة. ونصلي بلا وضوء. وتصلي بلا وضوء. ايه. شكون هذا؟ انا. شكون هذا اللي كيكره يكره الحق؟ انا نكره الحق ونحب الفتنه ونصلي بلا وضوء. علاش؟ نخرجها ليه. زيد. نكره الحق، الموت عندنا حق وكنكرهها، ونحب الفتنة، الدنيا فتنة ونحبها. ولا سمعتهم قالوا محمد نصلي بلا وضوء نقول لهم اصل عليك يا رسول الله، خاف ما نكون عين كاينة، وما خلقني ربي ونهرب من رحمة ربي واليهودي خالي، ما خلقني ربي ونهرب من رحمة ربي واليهودي خالي. هذه عرفت علي، نهرب من رحمة ربي من تكون الشتاء. ها انت بديت تفهمني. هذه ما انت مشيت نعلمك. زيد، وهذيك ما خلقني ربي الكذوب. ما خلقني ربي من مويه، خلقت من مويه من نطفة الماء. زيد. ها راني قوالبي وخشتنيك. زيد، وهذيك الاخرى؟ ما خلقني ربي ونهرب من اليهودي خالي، ماشي خالي خمي. خالي. خالي من رحمة الله ما يشوفهاش. هادشي راه خاصك تزوجيني عليا، راه عندي رجال. ابا صالح. نعم. كيفاش القضية ديال هذاك الفروج؟ هذا الفروج كان فلوس. كان فلوس زيد. كان فلوس. مع خوتو. مع خوتو، وجراو عليه خوتو، عاد شي ناس جيرانهم، عاد فروج ما شاء الله. تهلاو فيه. تهلاو فيه. وحاضينه وقاعد مع دجاجاتهم. ولا عاطي العين. ولا عاطي العين بحرة تهزيه. ثقيل. ثقيل وجيد. زيد ديال العراده. هذوك الناس جاو عندهم ضيافين. مالي الاولين. ماليه الاولين. زيد. قال لي هذاك هو اللي نذبحوا لهاد الناس راهم عزاز فروج جيد، شي نهار ياكلوه لينا الجيران، اللهم ياكلوه الضيافين. هزوه جابوه. هذوك هزوه جابوه، هذاك هو مرته بقى فيهم الحال. طلع لهم الدم. قال لي كبرناه وداوه. وداوه، بغا ياكلوه حدانا محال يذوقونا شي. راه نديروا لهم مانيره. قال لي الراجل تعالي نديروا واحد القالب. قالت لي شنو؟ اما هو. قال لي راك المخدة نبدا نشحط فيها وغوتي وهربي عندهم ونتبعك انا بعصاتي حتى تدخلي عليهم وندخلوا عليهم. قول لي والله ما باقا نولي عندك تناكلوا مع مفروج اللي نجيو فحالنا. زيد اش داروا؟ قال لي نبدا نسلخ فيك هربي. نبدا نشحط لك وهربي. رفد واحد العصا بدا يشحط في المخدة. زيد. شحط المخدة شحال من خطأ، ويا تغوت ويا تلق عندهم وهو يتبعها. هربت عند الناس. هربت عند الناس، داروا الزف على الضيافين. زيد. قعدوا تما قالوا لي هالكبرة راه دايز فيها الذبيح. قالت لها الكبرة بغا يذبحني. قعدوا يتقابحوا ويتعايروا قدام الناس. بقاو تطاب العشاء، عقب جابوا العشاء بدا يطلبوا فيهم، جا العشاء بداو ياكلوا. قالوا شكون اللي يقسم ما يقسم؟ قال ما كافرة راه تعرف تقسم. هاكاك زيد. رفدت بدات تقسم، رفدت الفخذ. اش قالت لي؟ قالت لي هاك كل الفخذ رقدتي عليا فخذي بعسى الله يعطيك ما يرقدك. زيد. ضرب الفخذ. قالت لي هاك كل من القاشوش رقدتي عليا قاشوشي الله يعطيك ما يطيرك. زيد. قال لها الله يطيرك انت وياكل. قالت لي هاك من الدار. قالت لي قزرتيني من ظهري الله يعطيك ما يطيرك. هذوك هذو حاضينهم وهذوك ياكلوا ثم راحوا الفلوس بجوج. كملوه. كملوا هذوك صابوها العظام. هذوك بقاو يرمشوا. بقاو يشوفوا يطعموا بغا يضاربوا. هاد ال plan با صالح ما ديريش حتى هاد ال plan. اه؟ واقيلا انت اللي داير هاد ال plan. لا انا ما درتش، حضرت لهم. حتى انا ما ذقت. ريحة الدوار.